شوف شوف شوف، طبعا مهند ماكو، هاي الفرصة الثانية ضيعها. التشكيلة اليوم كلها خرب التشكيل. شوف يلا. تفضل، هسه راح يجوك، شوف. قلعوهم، شوف شوف. مفروض ما يدخل. مكانه هذا، شوف وين خالد، شوف وين خالد، شوف شلون طب الجول، شوف. راح يطب علينا هدف. شوف شلون طب الجول، شوف. يلا لا ترجع علينا. خرب يوم. من وراء هذا؟ خرب يوم، شوف شلون الجول، خرب يوم. تشكيله كلها غلط اليوم. والله المفروض ما ينزل اصلا. مهند شنو مهند؟ هو مكان هذا مهند. بلكي هسه بلكي يجيبون عليهم هدف. وين بلكي؟ انا قلت لك تشكيله كلها غلط، قلت لك بلكي نجم بلكي. يلا. يلعبوا قبلنا، كلش يلعبوا قبلنا. فوز. بلكي. اي ولك. إي. اي جول جول جول. عافية. عافية والله، عافية، سووها الاسبوع، سووها. عافية. اي والله. صفر صفر الحكم صفر. يلا صفر. قوم. يلا قوم. نروح نرمي. يلا قوم، يلا قوم. ها اخويا قواك الله. هلا بيك، هلا بيك اخوي. شلونك؟ حياك الله، ماجور، هلا بيك. اخويا خلص عتادي؟ لا اله الا الله، انا مخلص. اي والله. شوف هسه ذامتنا واستشهدنا وياخذونا لهن ما يرمون علينا 1000 طلقه. تعال الوطن. هسه مبارك 150 واحد يحمي روحه بيهن. يستاهل الوطن اخوي. اي والله يستاهل. يستاهل. يلا اخوي اليوم راح يصير علينا تعرض. شو وقت؟ والله سمعت انا، حضر روحك. يلا اخوي الله وياك. هلا بيك، هلا بيك، حياك الله. مصطفى شلونك؟ حبيبي سامي شلونك؟ قبل شوية منو كان يرمي؟ انا كنت ارمي، فاز المنتخب وطلعت فرحان ولا ترمي؟ يعني انتم فوز المنتخب ترمون، تشييع الشهيد ترمون، بالعريس ترمون، ما تفكرون بالابرياء، بالرصاص هذا وين راح يطيح؟ اخوانكم جبهات القتال محتاجين كل طاقة منكم، مع الاسف عليكم.